وللتعليق على الشأن نفسه ينضم إلينا من فيينا المعارض السوري جمال قارصلي. سيد جمال، ربما كما تابعت معي قبل قليل، يعني كلما يجتمع السوريون إلا وهناك شيء ما معلق. كيف سيؤثر عدم تحديد موعد المفاوضات على مستقبل الحل السياسي في سوريا ومن يتحمل مسؤولية ذلك؟ للأسف اليوم لم يجتمع السوريون، اليوم اجتمعت القوى العالمية، اجتمع قوى أخرى. أنا أتصور اجتمعت الوصاية على سوريا وعلى الشعب السوري. أنا أتمنى أن يجتمع السوريون مع بعضهم قبل يوم وأن يتفقوا، وأنا أتصور يتفقوا، ولكن للأسف القرار لم يبقى في يد السوريين. القوى العالمية تتجاذب هذا القرار وتدافع عن مصالحها على الأرض السورية. كنت أتمنى أن تخرج هذه القوة التي كلها دخيلة على الأراضي السورية مهما كانت، وعلى النظام إذا كان يريد أن يخرج القوى الأخرى التي هو دعاها أن تدخل إلى سوريا، مثل الطرف الروسي أو الطرف الإيراني أو حزب الله أو 36 فصيل الشيعي الذي يحارب الآن على الأراضي السورية. طيب إذا أخرجهم أتصور سيكون الاتفاق سهلا كثيرا. طيب، اجتماع اليوم في فيينا ما الذي حققه لهذه القضية؟ أنا أتصور هو الآن قالوا أنه من يشذ عن الطريق أو الذي لا يلتزم بالهدنة سنعاقبه. هذا أجد شيء جيد. أتمنى أن يطبق ذلك. أتمنى أن يبدأوا الآن. وقال جون كيري بأن بداية التغيير الانتقال السياسي ستبدأ في بداية الشهر الثامن، وكذلك قال أن على بشار الأسد أن يفهم أنه لا يعارض وأن لا يقف في وجه إيصال المساعدات للمناطق المحاصرة إن لم يتم الوصول المساعدات على الطرق البرية. وتصور أن داريا بالقرب من دمشق ولا يصل الحليب إلى الأطفال، فإننا سنعمل جسور جوية لإيصال المساعدات إلى هناك. أنا أتصور التقى الآن الزعماء الذين يتكلمون حول سوريا ولكن بدون وجود الطرف السوري. أتمنى أن يأخذ السوريون المبادرة في يدهم ويعملوا من أجلهم، ونتصور سيجدون حلا بأسرع ما نتصور. طيب، كيري قال إن بعض أعضاء مجموعة دعم سوريا قد تكون لها أجندة مختلفة عن تسوية الأزمة السورية، يعني هل يمكن اعتبار ذلك بمثابة تحذير من عرقلة جهود حل الأزمة؟ نعم، أنا أتمنى، وهذا تحذير وتهديد للأطراف التي لا تلتزم بهذه الهدنات، بالأطراف التي تخرق هذه الهدنات، بالأطراف التي تشذ عن هذا الطريق. وأمل أن كل طرف، كان الطرف الأمريكي أو الطرف الروسي أو الإيراني، كل طرف يضغط على حلفائه لكي يجتمعوا ويعملوا من أجل سوريا وليس من أجل مصالحهم. كل واحد أصبحت الحيزات ضيقة، ونتصور هذا كان تهديدا مبطنا. والكلام الذي قاله كذلك جون كيري موجها لبشار الأسد أن الرئيس أوباما لا يستطيع أن يتجاوز أو يغض الطرف عن كل ما يفعله بشار الأسد. إذا كانت هناك تهديدات مبطنة، وآمل أن تحول هذه التهديدات إلى أفعال وأن تتم الهدنة. ونحن قمنا اليوم من الجمعية الوطنية السورية باعتصام أمام هذا المؤتمر، لأن هناك في نوع من الوصاية، وكان المكتب السياسي هناك، وقمنا بنشاط ونوهنا العالمي. أستاذ جمال، بعد إذنك، يعني أيضا الموقف الروسي اليوم أبدى تأكيدا على موضوع فصل المجموعات المتشددة والمعتدلة. يعني هل تجد أن ذلك أمرا صعبا، فصل المجموعات ما بين المجموعات المعتدلة التي انخرطت في الهدنة وما بين جبهة النصرة؟ أنا أتصور الموضوع ليس بهذه الصعوبة. جبهة النصرة تختلف عن داعش. جبهة النصرة أغلب أعضائها هم سوريون، ونحن نعلم أن هناك كذلك مجموعات أخرى تحارب مع طرف النظام وهي سوريا. نحن علينا أن نلتزم بأننا يوما ما سنجلس مع بعضنا كسوريين ونسامح بعضنا ونتغاضى عن بعضنا. يوجد هناك أخطاء، علينا أن نحاكم، أن نجازي الأيادي التي تطخت بالدماء، ولكن في النتيجة نحن كسوريين يجب أن نقعد مع بعضنا ونجد حلا. ونحن نعرف بهذه الأمور. أنا أعيش في ألمانيا وأعرف عندما توحدت ألمانيا الشرقية والغربية كذلك تمت هناك بعض المحاكم
وتم العقوبة لبعض الأشخاص. أنا أتصور هذا الموضوع ليس بهذه الصعوبة، ولكن عندما تكون هناك إرادة دولية، وأنا أتصور إذا كانت إرادة دولية موجودة والضغوط موجودة من كل الأطراف، وأنهم لا ينظرون كيف تتم الحروب والقتل على الأرض السورية، أن يقولوا لهذا الموضوع كفى. ونحن لذلك من أجل ذلك اليوم اعتصمنا وقلنا للرأي العام العالمي قولوا كفى لما يحصل من مأساة للشعب السوري. من فيينا المعارض السوري جمال قارسلي، شكرا جزيلا لك على الإفادة.